نحن بقضاء المتن وبمنطقة عين سعادة عين نجم. duplex loft للبيع بهالبناية الجديدة، ومدخل من بوابة على الكهرباء. مساحة ال loft من جوا 340 متر مربع، 200 متر أول طابق و140 متر ثاني طابق. تواليت للضيوف بالإضافة لغرفة نوم للضيوف مع حمامة. ال reception area مؤلفة من living، صالون و dining مفتوحة على ال kitchen. أكيد كل ال area هون بتطلعنا على تراس بطل على ال view. تاني طابق من هال loft مطل على كل ال area لتحت على علو سقف 6 امتار تقريبا. هالطابق هون مؤلف من 3 غرف نوم، 2 منهم لهم تواليت لإلهم، واكيد ال master bedroom مع walk-in closet وتواليت تابع لإلها. تابع لهال duplex loft غرفة على ال roof مساحتها تقريبا 15 متر مربع، يستفاد منها ل maid room، laundry room، أو حتى storage room. من هالواجهة الاستثنائية يلي بتميز هيدا ال loft بتطلعنا على بلكون مطل على view باتجاه البحر. ال loft مجهز ب chauffage، split AC units، بالاضافة ل high end finishing باحسن ال material، Italian ceramics و Italian accessories. عين سعادة بعين نجم، 340 متر مربع loft duplex، 4 غرف نوم، 2 منهم master bedroom، بالاضافة ل parking تحت الارض.